وصلت إلى البلاد طائرة تابعة للقوة الجوية الكويتية قادمة من جمهورية الصين الشعبية الصديقة، تحمل شحنة من المعدات الطبية اللازمة للاستخدام ضمن جهود الدولة في مكافحة انتشار جائحة فيروس كورونا المستجد. كما تأتي هذه الرحلة ضمن جهود التعاون المشترك بين وزارة الدفاع ووزارة الصحة من أجل توفير المعدات الطبية اللازمة لمواجهة مثل هذه الظروف عبر رحلات الجسر الجوي التي تقوم بها وزارة الدفاع ممثلة بالقوة الجوية.